أطرب نفسك عن الصوت العالي، بس عليك انتبه. بعد داك نقفل الجهاز، طبعا نخلي السلكين دي برا. ثالثا علينا نتحصل على بطارية التلفون، نركب البطارية ونقفل القطع. بعد ركبنا البطارية نقفل القطع. خلاص كده، على كده نحن وصلنا سماعة الهاتف. بعد داك نتحصل ده السلكين، طبعا ده السالب والموجب بتاعت السماعة جوا. ثم تانيا نتحصل إلى سماعة كبيرة، نوصل السماعة من مغناطيسها مباشرة إلى سماعة الجهاز. دي طريقة أطرب نفسك عن الصوت العالي. طبعا ده السلكين بتاعت السماعة جوا مباشر، ومربوطين وين؟ مربوطين في سماعة الهاتف اللي قبل وصلناه من الجهاز دي. بس خلاص كده انت تكون مية مية عن الصوت العالي. شكرا لكم والتقدير.